السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا طريقة كتابة دادا دورو. بالبداية النقط للتلاميذ فوق راح يكتب دادا، نقطة هنا ونقطة هنا، وهنا هماتين، هنا د و آ، وهنا د و آ. شلون يبديها الد؟ يبدي من هنا يروح لهاي النقطة يعوجها، يحط بصفها آ. هاي الد من هنا يجيبها هاي النقطة، عفوا، يجيبها لهاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها آ. زين، هسه صارت عندنا هاي دا. راح نجي هنا شلون يكتب دور. اجي هم هنا انقط له هنا نقطة وهنا نقطة، واحط هنا يجيب من هاي النقطة لهاي النقطة ويعوجها ويصير د. الاو شلون يكتبه اللي هو حرفنا الجديد؟ احط قلمه على خط الدفتر، يمشي شوية وفرها لفوق صارت او، والار من فوق السطر بشوية. هاي صارت عندنا دور، صار عندنا دادا دور. نعقب سطر، نكتب بالسطر الثالث. راح نكتب بالسطر الثالث دادا. احط هنا نقطة وهنا نقطة، هنا نقطة وهنا نقطة. يجيب من هاي النقطة لهاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها آ. وهنا يجيب من هاي النقطة هاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها آ. هاي صارت دادا. الدادا الثانية هنا هم احط له هنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة. قل له جيب من هاي النقطة لهاي النقطة وعوجها وحط بصفها آ. جيب من هاي النقطة لهاي النقطة وعوجها وحط بصفها آ. هاي صارت دادا. شلون نكتب هنا؟ نعقب سطر، نكتب كلمة دور. احط له هنا نقطة وهنا نقطة، واقول له اكتب لي دور. قل له جيب من هاي النقطة لهاي النقطة وعوجها. الاو قل له حط قلمك على الخط، امشي ويا الخط شوية وفرها لفوق، صارت او، والار من فوق الخط بشوية. هاي صارت دور. نيجي قل له اكتب لي دور هنا، هم احط له هنا نقطة وهنا نقطة، واقول له جيب من هاي النقطة لهاي النقطة وعوجها، يوصلها لهاي النقطة ويعوجها. الاو شلون يكتبه؟ حط قلمه على الخط، يمشي ويا الخط شوية وفرها لفوق، صارت او، والار من فوق الخط بشوية، من فوق الخط بشوية ويسويها. نجي هنا نعقب سطر، شو نكتب؟ نكتب دادا. احط له هنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة. الد منين يبديها؟ يبديها من هنا، يجيبها على هاي النقطة، لما يوصل لهاي النقطة يعوجها ويحط بصفها آ. هاي يجيبها من هاي النقطة لهاي النقطة، لما يوصل لهاي النقطة، العفو، لما يوصل لهاي النقطة يعوجها ويحط بصفها آ. هاي خلصنا من الدادا. نجي هنا هماتين نقول له اكتب لنا دادا. يجيب من هاي النقطة لهاي النقطة، يوصل لهاي النقطة يعوجها ويحط بصفها آ. يجيب من هاي النقطة لهاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها آ. صارت دادا. أخير شي نعقب سطر، وأخير سطر هو هنا يكتب د، يبديها من هنا لهاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها آ. وأخير شي يكتب الأر. الأر شلون يبديها؟ يبديها من فوق الخط بشوية. صارت دار. هنا يكتب دور، يجيب من هاي النقطة لهاي النقطة ويعوجها ويكتب اللو. اللو شلون يكتبه؟ يحط هنا قلم على الخط، يمشي ويا الخط شوية وفرها لفوق، والدور الأر من فوق الخط بشوية. هنا يكتب دار، يجيب من هاي النقطة، يجيبها على هاي النقطة ويعوجها ويحط بصفها A وال R من فوق الخط بشوية. بقت عندنا أخير شي دور. من هنا نحط له هيجي، نبدي لهاي النقطة، من هاي النقطة لهاي النقطة أو يعوجها. ال O شلون يسويها؟ حط هنا قلم على الخط، يمشي ويا الخط ويفرها لفوق، وال R من فوق الخط بشوية. كملنا الدرس كله.